مرحبا لاله، واش مبروكه علينا عليكم جلسة من ان شاء الله. اللهم امين يا رب. سعيدة من مدينة خنيفرة. سعيده من مدينه خنيفره، اهلا وسهلا بالناس ديال خنيفره. الله يخليك، بارك الله فيك. بغيت نسول الدكتور عاطف. تفضل سعيده، مرحبا بك. عندي واحد المشكلة ديال الكحبة، عندي على طول على تقطع الدم وتسجلوا داك الشيء اللي دار الدكتور كله والو. دابا حاليا تنستعمل داك اللقاح، حبوب اللقاح مع غذاء الملكي ولا ولكن انا كنت مثلا داك الشيء تجي تزايا. نسولك اختي، هاد الكحبه اللي عندك هاد الساعه خاويه ولا عامره؟ لا، مرات تكون عندي عامره في الفترات فاش تنكون تناكل ولا تنكون نمشي كون نسياق ولا شي حاجه تبدا تخوي لي داك الفراغ ديال داك الشيء ديال سميتو عامره. ولكن في الليل غير تنحط راسها الاستاذه تتقد فيا مزيان ما تخلينيش نعس كاع، تكون ناشفه بالحق. واخا اختي، جزاك بخير. البيت اللي عندك ما فيهش زربيه، ما فيهش موكات؟ لا فيه الزرابيه، فيه الموكات، فيه هذاك. خاصك تحاولي اول حاجه تحيدي الغبره اللي كاينه في البيت. دونك هي باش ما تعطيكش الفاكتور ديكلونشون، يمكن باش تعطي دابا الاغلبيه ديال الناس، انا خوك تنخلي الشراجم ديالي محلولين دائما، ما عنديش مشكل. دابا الاغلبيه ديال الناس تيسدوا الشراجم وتتكون الغبره وكل شيء، وهاد الغبره تقدر دير لها هاد الفاكتور ديكلونشون تبقى السعله خدامه. هذه واحد. جوج، نمشيو للسعله اللي عامره. شنو هو الدواء ديالها؟ لا كانت خاويه عليك بالزعتر، 4 الكيسان الزعتر في النهار قبل الاكل. لا كانت خاويه. الا كانت عامره خذي اختي الثومه، الشريحه ربعة نص كيلو اللي بغيتي. هذه راه استعملتها اللي تتخلط مع الزيت الزيتيه. اييه، راه تتخرج التنخيمه. استعملتها لكن ما درت لي والو. اذا خذي 2 لفتات ولا 3 بيضين. 2 لفتات. اللفت الابيض حكيه، هو احسن سيرو. حكي داك اللفت، دردري سنيده فوق منه. خلي واحد 2 سوايع ونص غيطلق لو سيرو ديالو. بداي تاخدي على كل ساعه مكانه خدي واحد المعلقه صغيره، راه اللي في صدرك غالبا تيخرج. واخا الله يجازيك بخير. شي باس ما كاين. قبيله جبتي قلتي تاخذ العسل، الغذاء هذاك حبوب اللقاح مع الغذاء الملكي. لا، وخاصها اوبليغاتوار البروبولي، نزيدو تا معلوم، حيت هو اللي مهم، حيت البروبولي هو دارو. غير سمعي لالا، البروبولي هو داك الانتيبيوتيك، هو المضاد الحيوي اللي غيفتك لنا بالجراثيم ولا اللي بغى يكون، وهو في حد ذاته ضد الالتهاب. نسولك، فيك طونسيون؟ لا ما عندكش طونسيون. لا ايوا شي بس ما كاين. خذي واحد العود ديال عرق السوس، نجريه، زيدي عليه الماء، تبخيه، ما تزيد، خليه يرقاد يخمر واحد نص ساعه، ما تزيدي لا سكر لا والو، راه تلقاه حلو. شربي واحد 3 حتى 4 الكيسان في النهار مده 3 ايام ولا 4 ايام ووقفيه. واخا الله يجازيك بخير. بلاتي الله يرحم والديك. الور سمعي، تداوي بالاعشاب الطبيه العربيه الاسلاميه، العشبه رقم 1 قلنا الزعتر. دونك كتبي الزعتر. عندي داك. الور التداوي بالاعشاب الطبيه الاجنبيه، لا فارماكوبي اوكسيدونتال، مرد الدوش. حنا المغاربه تنداواو بمريوت، راه مريوت بوحده فيها الكفايه تحيد لنا هذه المشاكل. واخا مره داك الشيء داك المراره ما تنخاف عليها. لا ما تخافيش عليها، غير سمعي اختي. مريوت الرحمه المشاكل تصدر كلهم. مريوت المعده ممتازه، مريوت المفاصل كاملين، مريوت الكبده، مريوت الغلد، مريوت الكوليسترول. دونك ما تخلعكش. زيدي خزامه، زيدي الورق ديال الاوكاليبتوس، وزيد كلب شنيخه. هادو شديهم كلهم، غليهم ولا رديهم على شكل مسحوق، تخيري اللي بغيتي. واخا الله يجازيك بخير. كان على شكل مسحوق، خدي واحد نص معلقه صغيره قبل الفطور، من بعد الفطور، قبل الغداء، من بعد الغداء، قبل العشاء، من بعد العشاء. الله يجازيك بخير. راه دغيا غتشافى يا اختي وغتهناي. بقات شي حاجه اش خاسره تواصلي معنا، بحال مثال بسيط، لا درتيها اليوم غدا عطينا الخبر. واخا الله يجازيك بخير. على الراس والعين. اللي بديت انا كنتصل يلاه اليوم اللي سدنا الحمد لله. مرحبا بك يا سعيده، وحنا من حظنا سمعنا صوتك اليوم من خنيفره. اول اتصال وتا كنحييو الناس ديال